ماما، عرفتي اليوم جاوبت على واحد السؤال الفرنسية حتى واحد ما عرف ليه. بصح بنتي، هذا الشيء كيفرح القلب بزاف. شنو قالت لك الاستاذه؟ زادت لي جوج نقاط وقالت لي: برافو شيماء، tu es excellente. تبارك الله، ما شاء الله على بنتي، والله الا فرحتي لي قلبي هذا الصباح. ان شاء الله غادي تنجحي وتفوقي انت واختك وتجيبوا احسن المعدلات. خالتي، حتى انا جبت 10. ياقوت، عمرك تقاطعيني وانا كنهضر. اعتذر خالتي. ليلى بنتي، قولي لي اش اخبارك في المدرسه؟ لو كان كانت ماما، لو كان سمعت. ماما، انا جبت علامات ممتاز في امتحان الانجليزيه. برافو عليك بنتي، هكا نبغيكم ديما محمرين ليا وجهي. ياقوت، وانت؟ اه خالتي، بغيت نقول لك حتى انا. اوف، عاد دابا قلت لك ما تقاطعينيش. انا ما بغيتش نعرف على القراية ديالك، سمعيني شنو غادي نقول لك. اعتذر خالتي. اليوم انا فقت وجدت الفطور غير باش تشوفي باش كنفطروا. كما كتشوفي، ضروري jus d'orange، الكيك، قهوه، الحليب. المهم ابتداء من غدا انت اللي غتبقاي توجدي هذا الشيء. اما بنتي ليلى وبنتي شيماء فخصهم يتفرغوا لقرايتهم، كيف ما سمعتي هما متفوقات. خالتي، انا ما كنعرفش ندير هادشي كامل وما كنعرفش نشعل البوطه. ماما كانت كتقول لي ما عمري نقرب ليها. ما بغيتش نسمع شي هضره. كانت ماماك، دابا كاينه انا، والنظام غادي يمشي على طريقتي انا. والحاجة اللي ما كتعرفي لهاش خاصك تعلمي لها، مفهوم؟ واخا خالتي، غادي نتعلم وغادي ندير هادشي كامل. سمحوا لي نمشي للمدرسة دابا. شنو هادشي؟ ما يمكنش! ياقوت، هي كانت غرفتك مبهدلة، كيفاش درتي رجعتيها هكا بهاد السرعة؟ ضروري نعيط ليلى تشوف هادشي. ليلى، ليلى، جري تشوفي، ما تسيخيش، جري ليلى. شنو؟ وزيدي. مالكي؟ شنو بغيتي؟ شوفي. واو، ما يمكنش! ما تقوليش ليا هاديك ياقوت رجعت la chambre ديالها بحال هكا. كي دارت ليها؟ دغيا دغيا، البيت كان حالته ما فيه حتى حاجه، ما فهمتش كي دارت ليها. ولكن اعترفي، رجعتها زوينة بزاف، ياك؟ عموما كتبقى la chambre ديالنا هي الملكية وهي الكبيرة في هاد الدار. ودابا راني مزروبه، خاصني نمشي للمدرسة حتى نكون مساليه وغادي نزيد نزوق ليها هاد la chambre مزيان. ودابا غادي نشوف هاد الدار هادي شنو خصني نبدل فيها. بالنسبة للصالون غادي نبدل ليه غير طلامت، صافي بركه. البيت ديال البنات الصراحة ما بيهش، ولكن خصني ضروري نزيد ناموسيه وحده اخرى لشيماء، ما نخليش انا بناتي مزاحمين في ناموسيه وحده. ولكن بلاتي بلاتي، هاد التصويره علاش مازال معلقه هنايا؟ مسكينه، ولكن ما خصكش تبقاي هنايا. هذا خطا وخصني نبدا به، نصحوه هو الاول. اوه، ايوا شوفوا الصورة ديالي كيفاش زينات الغرفه، دابا عاد تنورات، ما شاء الله عليا وخلاص. واو. احسن حاجة دايرت ماما. ماما، جات زوينه، احسن بزاف من هذيك اللي كانت قبل. والله الا هذيك كانت كطيح عليا الضين. والله حرام عليكم، علاش؟ ميمي، شنو بغيتي؟ ميمي، واش كتقصدي نصوني على بابا ونقولها ليه؟ اصدقائي، ميمي اقترحات على ياقوت تصوني على باباها وتعاود ليه كل شيء هادشي اللي كيوقع ليها. واش غادي دير بالنصيحة ديالها ولا لا؟ هادشي كله غادي نكتشفوه في الحلقة الجاية. ما تنساوش تشتركوا وديروا like وتشوفوا الحلقات السابقة باش تفهموا القصة كامله. الى اللقاء. لا لا ميمي، ما نقدرش نبرزط بابا وهو مسافر خدام بعيد.